الزمن يعني الزمن تبدل. وفي ديك الوقيته ما كانوش المدارس، ما كانوا. قلال المدارس، المدارس قلال قلال قليل. يعني كيقراو غير ربما دوك اللي مسك عليهم الله شي شويه ولا الناس اللي مسك عليهم الله شويه. والجامع اللي كان ديك الساعة القران. نهضروا على هذه المسالة ديال القران. جميع الجوامع تقريبا في هاد واد الدرعه كلهم في واحد الوقيته، انا على عقلي كاع، كانوا مثلا كيكون فيهم المحاضر، كيتسمى المحاضر. كيقروا الدراري. ها اذا هنا يعني في اي مسجد كتلقى واحد البلاصة مخصصه. كيقولوا دوك السفراء كيسافروا، دوك الناس اللي كيقريو الدراري. المسافريه. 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 اذا هاد المسالة هذه كانت في ديك الساعة في واد. كانت في واد الدرعه. هنا كانت عندنا هنا، وكان عندكم في الرباط، وكانت في مردود، كانت في ميدار، كاع الجوامع اللي كيكون فيهم شي فقيه مزيان، والجوامع اللي فيهم كيهزوني من الناس الرتبيه، كيعطيهم المونه الرتبيه وكيقراو. وكيبقاو تما حتى كيتخرجوا. حتى كيتخرجوا. وكيفاش كيتخرج الامام ديك الساعه؟ ديك الساعة كانوا دوك الفقهاء كيفاش كيتخرجوا في هذيك؟ كيتخرج الامام، كيقرا الدري عند الامام حتى كيخرج 60 حزب. ملي كيخرج 60 حزب كيكون كتدي على بغلا وكيلبسوه سلهام ابيض، وكان باه ولا جداه ولا مو كتصدق عليه شي مثلا شي جنان ولا شي حاجة كتصدقها عليه. كتقول هذه ديالك. يعني كيعزو هذاك السيد اللي حامل كتاب الله. كي حامل كتاب الله كيعزوه، كيعطيوه واحد بحال الهدية مثلا. بحال كيعطيوه هذه هديه عطيناها لك. وكانت واحد الوقيته فسمتو هادشي ديال فعلا هادشي ديال الزوايا وكذا منتشر بزاف في واد الدرعه. الناس كيفاش كانوا كيتعاملوا مع هذه المسالة ديال الزوايا؟ الزوايا قبيل انا كنعقل هنا وحتى عقلنا الزوايا كيعدوا لها الناس الهدايا. الناس كيديو لها الهدايا للزاويه. كل واحد معروف الزاوية اش كيعطي. كاين عندنا هنا الزاوية الناصريه. والزاويه ديال تيمسنا هنا في واد الدرعه. اذا جوج الزوايا اللي معروفين ومشهورين. وعندنا حنا عاوتاني العرب كاينه مغيميمه. فيها المرأة هما. طاطا هذيك عمر طاطا. يعني كاينه هذيك طاطا هذيك. هكاك. واخا ماشي مشكلة ها. غير هنا عندنا حنا كاين جوج الزوايا اللي كنعرفوا حنا هنا. كاين الزاوية الناصريه والزاويه القادريه. اذا جوج ديال الزوايا اللي معروفين هنايا كيمشي لهم الناس. كيمشيو الناس من السنة للسنة. من العام للعام. العام للعام. اذا كيكون الموسم ديالهم. الموسم كبير. مازال لحد الان، مازال لحد الان يعني الموسم ديال الزاوية الناصريه ولا الموسم ديال الزاوية القادريه. القادريه. بجوجهم راه مازالين كيداروا. مازالوا لحد الان. مازال يعني مازال كيتبعوا دوك سميتو الذبايح كذا. ديال تيمسلا كيذبحوا ناقة ولا جمل ابيض. وديال تمكروت الله علاش كيذبحوا الله اعلم ما نعرف. ديال تمكروت حاليا كيذبحوا العجوله. هي كتجي الهبة الملكية هي اللي هي. وديال تيمسنا كيجيبوها حتى الهدية من هادو تاع تفتشنا، وكيجيبوها من جهة هذا التنغير، وكيجيو من التنغير ومن القلعة، كيجيبوا كاع الجبل، كاع الجبل. يعني كاع كيجيو دوك صحاب الجبال. يعني هاد المسالة هادي دابا هازين ليهم الزوايا. واخا دوك حيت حتى وسط هاد جوج الزوايا ما بين الزاوية الناصريه والزاويه القادريه راه كانوا مواسم في جميع كاع في الدواوين كيديروا المواسم المرابطين. غير دورنا حنا كنعرفوا على عقلنا حنا كيديروا الموسم جوج دواور. كاين سيدي محمد بن صالح، كان سعد ابراهيم عبد القادر، هادو كاع عقلنا حنا كيديروا الزاوية. سيدي محمد بن صالح كانوا حتى وصلوا كيذبحوا ليه البقر. ومولاي عبد القادر حتى هو، وكتكون القرعة، كتقول القرعة مثلا واحد القالب تاع السكر، ديك الساعة القالب تاع السكر كان غير 100 ريال 100 وزيادة، كيتلقى حتى كيوصل في ريال ولا ما كتخلصوه على العام. وكتكون عاوتاني يعني كتكون دلالة. دلالة. كتكون دلالة. كيعطيو القيمة لهذيك الهدية اللي كتجي لهذاك. كيعطيو القيمة، هو كاع تقول لك راس المال محسوب واش كيعطيو القيمة. لا قال لك بغيت دير الزيارة. لا هاد القالب كيف ديك الساعة غير 130 ولا 120 ريال. حتى كيوصل 7000 600 700 800. كان غير 40 ريال 42. كتكون القرعة عاوتاني، القرعة مثلا كيديروا فيها كيلو تاع اللحم كتباع ب 15 ريال. ديك الساعة اللحم، ديك الساعة اللحم غير 600 ولا 700. حتى كتوصل 15 100 2000. كانت الدواره تاع العتروس اللي كتوصل 5000. الدواره كتوصل 5000 ديك الساعة. 5000 ديال ديك الوقت ماشي ديال ديال ديك الوقت. ديال ديك الوقت ماشي ديال هذا الوقت، ديال ديك الوقت 5000 ديال. اما دابا بهذا الوقت هذا راه غتولي واقيلا واحد 50000 ولا 60000. من طبيعة الحال. هادشي اللي كاين. ملي كيعدو كيديروا مثلا كيحسبوا شحال من دوار، دوك الناس اللي في الدوار كل دار كيعطوها قرعه. قران فلان قران فلان قران فلان قران فلان، واللي ما استحقها كيعطيوه نص قرعه. لا العام فاش كتخلصها كيدور العام كتخلصها داكشي كيتسجل داكشي واحد كناش. وكاين داك كيقول لهم العقد. نعم كيتسجل داكشي عند العقد ديك سيدي كيعطيوه داك الرسم ملي كتقرب داك قرب الموسم كيعطيو يجمعوا الفلوس. يجمعوا الفلوس كيمشيو يشرو دوك الناس المكلفين كيعطيو هذا كيذبحوا بحال كيما القاعدة. نعم اذا كيكون هاد المسالة هذه. واخا نمشيو دابا، هضرنا دابا على المواسم وعلى المخافي اللي كيكونوا مثلا في الدوار عندكم، وبالضبط انا بدوار الحاج حسين، يعني كان التوافي المواسم كان فيه كلشي كان كلشي. انا غير هادشي دابا مع التطور ديال الحياة اللي ولا نقارب، اللي ولا ما بقاش بزاف.